فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر. إذن الموضوعات التي يجب أن نؤمن بها في العقيدة تنقسم إلى إلهيات، أي أمور تتعلق بوجود الله سبحانه وتعالى، ونبوات أي تتعلق بالنبوة، وغيبيات ومنها الملائكة والجن، وسمعيات كالحياة في القبر والبعث والحشر وما إلى ذلك. ضمن الغيبيات التي يجب أن نؤمن بها ذكر لنا القرآن الجن: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومع ذلك هناك من يعتقد أن وجود الجن خرافة. ما هي حقيقة الجن وما أهمية الإيمان به؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. كما تفضلت، الجن من الغيبيات، والإيمان ينطبق على الإيمان بالجن ما ينطبق على الإيمان بالغيبيات بشكل عام. فهناك المؤمنون بالله وباليوم الآخر، والمؤمنون بالأنبياء، والمؤمنون بما يقولون، وهؤلاء يؤمنون بالجن لأن الكتب السماوية تحدثت عنهم. والعلم حضرتك ليس القرآن فقط هو الذي فيه مسألة الشيطان والجن، يعني موجود أيضا في الإنجيل، وأن الشيطان تعرض لسيدنا عيسى عليه السلام في أكثر من موطن يعني. فالكتب السماوية تحدثت عن هذا النوع من الكائنات، وهو نوع خفي لكن يظهر للإنسان ويتمثل له. الشيطان مثلا تمثل لسيدنا عيسى. لكن هناك الماديون، أو لنقل الملحدون. والحقيقة في فروق بين الملحد والمادي. في مادي يؤمن بالله لكن لا يؤمن بمسائل كثيرة جدا، وهذا تناقض، لأنه يؤمن بالله وفي نفس الوقت يرد أخبار الله سبحانه وتعالى الصادقة طبعا والمعصومة. فهو كأنه في يعني تناقض فيما بينه وبين نفسه، أو ما بين عقله وبين إيمانه. يعني يؤمن بالله سبحانه وتعالى لكنه يتشكك في نعم وجود الجن. نعم زي ما حنعرف برضه في ناس يعني المنكرون للبعث. في ناس يؤمنون بالله لكن ولئن سألتم ما خلق السماوات يقولون الله، لكن ينكرون البعث. هذا الصراع بين العقل وبين الإيمان موجود قديما، والإنسان ما بين ضعيف ينتصر عليه يعني أحكام العقل المشوبة بالوهم. هذا باب واسع لو تحدثنا فيه، لأن العقل أحيانا يوحي بأمور ليست صحيحة حين يتسلط عليه الوهم. لأننا نعرف أن في قوة اسمها قوة الوهم أو قوة الخيال. قوة الخيال كثيرا ما تنتصر عند الإنسان الضعيف، ما تنتصر على العقل وتخيل له أمورا أو توهمه بأمور فيظنها حقائق، فالإنسان يفتكر يعني أن ما ليس بحقيقة حقيقة. لكن هذا باب طويل ويفوت علينا الغرض من الحلقة. لكن مولانا ذكرت كده عرضا أنه الجن يمكن أن يتمثل للإنسان، وتمثل بالفعل احنا قلنا نعم. هل من الممكن أن نرى الجن في حالات نادرة؟ في حالته طبيعية لا، لأن هذه طبيعة مختلفة تماما. لأن تعريف الجن هو كائن مخلوق من نار، ولا يمكن أن نراه في هذه الهيئة، ولا يمكن أن تراه في هيئته الحقيقية على الإطلاق. لماذا؟ لأن طبيعتك من تراب، وطبيعته من نار. لكننا نستطيع أن نرى النار. تستطيع أن ترى النار، لكن لا تستطيع أن ترى المخلوق من النار كجماد. لكن لا تستطيع أن ترى طبيعة النار تتحرك وتتحدث وتتشكل بأشكال كثيرة. إن تشكل بشكل الأنس فهنا ممكن رؤيته، كما قلنا بالنسبة للأنبياء يعني. ولغير الأنبياء من الممكن أن يتمثل للبشر العاديين. بالنسبة للملك يعني أنا تكلمت عن بالنسبة الملائكة بالتأكيد. لأن اختلاف الطبيعتين. اختلاف الطبيعتين. لكن أيضا للجن، الجن ظهر لسيدنا عيسى كما ذكرت مولانا. نعم ظهر الشيطان لسيدنا لكن ظهر له ليس بصورته، ولذلك لو ظهر له بصورته فعلا وكان البشري أو الآدمي يستطيع أن يستوعب هذه الصورة منذ البداية، من البداية يعرفوا أنه كذاب. لكن هو مشى مع سيدنا عيسى وكان يحاول وكان سيدنا عيسى يرقنه، كان يعلم أنه شيطان. ففي كل درس كان يديله، يعني في كل مرحلة يديله الدرس
النهاية إلى أن تخلص منه. ده سؤال خطير يا مولانا، هل من الممكن أن يتمثل لي الجن ولا أعلم أنه جن يتمثل في صورة إنسان؟ مضل، ضال مضل ممكن، ولكن هذا سيفتح أبواب يعني سنتحدث عنها. ولكن معروف أن الجن طبيعة نارية. إن ظهر فسوف يظهر للإنسان في شكل إنسان، ولكن حتى لا نركز على هذا الموضوع. هو مهمته الإغواء، مهمته النفث في الروع، مهمته التضليل، مهمته التلبيس. هذه يمارسها وهو غير متشكل لك، تشعر بهذا في النفس. يعني نزعات النفس كلها هو يعني أستاذ فيها، أو الرغبات أو الشهوات أو الإضلال. ده من الجن ومن الشيطان، ونحن هنتكلم أنه دول يعني فريق واحد كله. لكن هناك بما أن هناك الجن الصالح والجن الفاسق، فالفاسق ده مهمته هي الإغواء والإضلال والتلبيس والتزييف وتزيين الشهوات للناس وتحبيبها هكذا. إذن الجن كائن غيبي، يجب أن نعلم هذا. هناك كما قلنا من الماديين أو الملحدين، بما أن الحقيقة عنده هي المادة وفقط، ما ألمسه أو ما أراه أو ما أسمعه أو ما تذوقه، بعد ذلك يعني تطلق على جميع المعارف، يعتبرها خرافات. تعتبر خرافات. وما هو الملحد شغلته إيه في التفكير؟ أنا يقول لك والله أنا هات لي فكرة الله أحطها على الترابيزة وأشوفها. طبعا يعني ده تخريف، لأن الوجود مش ترابيزة فقط، الوجود أكبر من كده بكتير، وينقسم إلى الوجود المادي الحسي، لكن هناك الوجود الغيبي، في حاجة اسمها عالم الغيب، والإيمان بالغيب هو محور الإيمان. دائما يؤمنون بالغيب، يؤمنون طبعا. والمؤمن بالغيب أعقل وأقوى وأقدر على التصور من الملحد، لأن الملحد بيمشي لنص الطريق ويتعب ويقعد، إنما المؤمن هو الذي يكمل المشوار ليعرف ما هنالك. فإذن كما تفضلت، بعضهم ينكر الجن وبعضهم يؤمن بالجن. وحتى للأسف الشديد يعني بعض المثقفين المسلمين أو حتى بعض الأزهريين المسلمين، بعض منهم يعني يكاد ينكر الجن. لو قرأت في كلام الإمام محمد عبده مثلا، يكاد ينكر، مش ينكر جن معنى أنه، لكن يعني يؤوله على أنه قوة خفية زي الملائكة وخلاص. هل هي أكثر من كونها مجرد قوة خفية كالملائكة؟ طبعا ده في فروق عندنا بينهم بين الملائكة، فروق بين عملهم وعمل الملائكة. وفي أخبار في القرآن الكريم خاصة بالجن تختلف كثيرا عن الأخبار التي جاءت عن الملائكة. فإدراج هذا في هذا حقيقة نوع من، وإحنا بنلمس العذر للشيخ محمد عبده وأضرابه في ذلك الوقت، لأن كان هذا العصر هو عصر تأليه العلم، القرن 19، ومعلوم للجميع أن هذا القرن كان قرن الانفجار العلمي والمعرفي والتقني. ده كان بقى قرن أوروبا وبريطانيا والعلم وانتشار العلم وانتشار والهجوم على الدين. فطبعا هو يريد أن يصالح ما بين العلم وبين الدين. فلكن يعني كثيرا ما جاءت هذه المصالحة على حساب حقائق الدين أو خصما من حساب حقائق الدين، لكن نعذرهم في هذا. يعني مثلا حين أولوا في سورة الفيل مثلا، وأن ترميهم بحجارة من سجيل أنها فيروسات، يعني دي كناية عن أن أصابهم مرض، أصاب الجيش مرض ومات. يعني هي محاولة علشان العلم قال ما فيش معجزات، ما فيش دين، أنا هحل لكم المشاكل كلها. وادينا صبرنا قرنين، عقد لنا المشاكل وعقد لنا حياتنا. مطلوب التوازن بين الدين. هذا هو المطلوب. أنا ولذلك مثلا واحد زي الشيخ شلتوت، زي الشيخ الغزالي، زي الناس يعني اللي هم عاشوا إلى أن يعني
أصبحنا قادرين على التقييم الحقيقي لعصر العلم، وهل هو فعلا قادر على أن يمس الغيبيات ولا لا زلنا في حاجة إلى الغيبيات رغم التقدم العلمي. هؤلاء الذين عاشوا إلى ذلك الوقت فعلا بينوا وقالوا أنه لا يصح أو يعني إنكار الجن هو إنكار صريح لآيات في القرآن الكريم تتحدث عن الجن. فالمفروض هو أن نحن نؤمن بالجن، ومن هنا ورد في الغيبيات كما نؤمن بالملائكة نؤمن بالجن. لكن هل الإيمان بالجن أصل من أصول الإيمان ولا لا؟ لا طبعا. وسؤال بصيغة أخرى، هل عدم الإيمان بالجن يخرج من الملة؟ يخرج من الملة، ليس لأن الجن من أصول الإيمان، ولكن هو يخرج من الملة لأنه كذب القرآن فيما قاله عن الجن. حين تنفي الجن فأنت يعني معك قلم أحمر وبتشطب على كل الآيات، على بعض الآيات اللي فيها الآيات اللي هي فإنكار الجن يستلزم تكذيب القرآن أو تكذيب أخبار القرآن. من هنا المشكلة أنك أنت كذبت القرآن. بغض النظر سيبنا من الجن، يكون ما يكونش ده، إنما أنت عندك آيات صريحة في هذا الموضوع، ثم بعد ذلك تقول أنا لا أؤمن بالجن. الإيمان بالله يستوجب الإيمان بكل كلمة من كلماته. بالضبط، ليس الجن أو الاعتقاد في الجن من أصل من أصول الإيمان أبدا، وإنما وجب الإيمان بالجن لما تحدث عنه القرآن. لما تحدث وقال هناك كذا وكذا وكذا، احنا نحذر من إنكار الجن، لأن إنكار الجن يستلزم بالضرورة تكذيب الآيات التي تحدثت عن الجن في القرآن الكريم. وهنا نعتبره فرعا من أفرع الإيمان وليس أصلا؟ ولا فرع ولا أصل. هو كباقية الأخبار التي تحدث عنها القرآن الكريم، هو خبر من الأخبار، إنما هو لا فرع إيمان ولا أصل إيمان، إنما هو بما أن القرآن تحدث عنه فيجب التصديق به فقط. الملائكة أرقى كما يجب التصديق مثلا، كما يجب التصديق بالجنة، كما يجب التصديق بالنار، كما يجب التصديق بالصراط، كما يجب هذه الأمور يعني نؤمن بها لأنها أخبار وغيوب ورد بها القرآن الكريم. هذا هو الذي يعني نركز عليه. الملائكة أرقى من الجن؟ ده مش أرقى، ده يعني ده هم أرقى المخلوقات. هو في خلاف هل الإنسان أفضل من الملائكة ولا الملائكة أفضل من والمصدر الخلاف إيه؟ أصل الملائكة طبعوا على الطاعة وعلى الخير، ما فيهمش ذرة شر، ذرة واحدة. فهذه أولا كائنات نورانية، كائنات عابدة ليل نهار، تسبح ليل نهار، خلقهم الله للعبادة، فطبعا كائنات على مستوى. الجن فيه العكس، الجن زي الإنسان، فيه الصالح وفيه الفاسد وفيه الفاسق. لكن الإنسان يعني قالوا هل الصالح من بني آدم هل هو أفضل من الملائكة ولا لا؟ بعضهم يقول نعم، الرجل الصالح أو الطائع أو يعني القريب من الله أفضل من الملائكة. من ناحية إيه؟ من ناحية أنه يعني أن الطاعة عنده معاناة. طبعا الإنسان الذي يلتزم بالطاعات بيلغي شهوات كثيرة جدا، بيكد ويتعب ويجاهد طبعا نفسه. يعني لأن الطاعة تكليف طبعا، فكأنه درج شغال ليل نهار يعني مشقة. له في نوع من المشقة. أما الملك حين يسبح وحين يباشر الطاعات التي خلق من أجلها فهو يباشرها بشكل تلقائي لا يشعر فيها بأي معاناة. فالطاعة مع المعاناة فيها ثواب أكبر من الطاعة التلقائية. بعضهم قال هذا الكلام، لكن البعض الآخر قال لا، يعني هو ده بما أنه منزه عن يعني المعاصي والآثام فهو يعني زي ما تقول حاجة مصفاة. وعلى كل حال هذا كلام ليس بلازم، يعني ليس بلازم معرفته، لكن هناك ملائكة وهناك جن وهناك الإنسان. يعني نلخص أن الإيمان بالجن هو من باب الإيمان بالقرآن الكريم وبما تحدث عنه القرآن الكريم. الجن غيب من الغيبيات تحدث عنها القرآن الكريم، فيجب
أن نؤمن بما قاله القرآن الكريم. ليس الإيمان بالجن أصلا من أصول الإيمان، لأنه لو أنها أصلا من أصول الإيمان وسئل النبي صلى الله عليه وسلم كان يعني قال أن تؤمن بالله وملائكته، وشوف ملائكته كتبه ورسله واليوم الآخر وقدره، قال وأن تؤمن بالجن، لكن لم يقل هذا الكلام. ماذا عن القواسم المشتركة بين الجن والإنس يا مولانا؟ بيشبهون في إيه بالضبط؟ قواسم كثيرة. أولا هم يعيشون مثلنا ويموتون. طبعا الجن يموت يحيا ويموت ويبعث أيضا، ونصوص القرآن كثيرة في هذا. لا نعلم شيئا عن أعماره. لا نعلم شيئا عن أعماره. هو ما ورد في القرآن وفي الأحاديث الصحيحة محدود جدا عن هذا العالم. وبالتالي احنا يعني المفروض إيماننا بهذا النوع من الكائنات يكون منحصر في ما جاءت به هذه النصوص، لكن للأسف الشديد توسعنا وعملنا منها أقاصيص، واعتقد في بيسموه إيه قنوات خاصة حنتحدث فيها تفصيلا يا مولانا، لأنها نعم. مرتبطة بخرافات كثيرة نعم. لا علاقة بالجن. نعم. وفيهم رجال وفيهم نساء برضو يتزاوجون. والآية وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن، معنى كده أن في رجال في الجن وفي إناث. يعوذون بمعنى أنهم يلجؤون إليه، كالناس من الإنس يلجؤ، زي ما بنسميه الآن المعاشر، ولو أن أنا يعني لي عقيدة بعيدة من هذا الكلام، إنما يعني كان رجال من الإنس يلجؤون إلى الجن لحل المشكلات أو لاستنطاقهم أو عشان يتعرفون، حتى يتعرفوا على المستقبل أو الغيوب. كانت النتيجة فزادوهم رهقة، يعني زادوهم تعب وزادوهم مرض وزادوهم لخبطة. الجن أيضا له شعور، لكن له قدرات خارقة، هذا يعني مما لا يستطيعه الإنسان، قدرات خارقة. نعلم أن القرآن الكريم نقل العرش من اليمن إلى الشام. أيضا الجن مكلف بالأوامر والنواهي والنواحي الشرعية كلها، منهم أيضا المسلم والكافر، منهم الصالح ومنهم الطالح، وأن منا المسلمون ومنا القاسطون، وأن منا الصالحون ومنا دون ذلك، يعني الصالحين وغير الصالحين. هذه كلها أمور يشتبه فيها عالم الجن بعالم الإنسان، طبعا لأنه مخلوق. وكمان الملائكة يعني ما هو نفس الشيء، الملائكة مخلوقة ومكلفة وتموت، لكن لا تتزاوج، لأن قلنا أن يعني القرآن رد على الذين يزعمون أن الملائكة بنات أو بنات الله، فليس فيهم إناث وذكور كما في الجن وكما في الإنس، ولا يتزاوجون كما يتزاوج الإنس ويتزاوج الجن بالجنية. إذن من الممكن أن يؤذي الجن البشر، ومن الممكن أن يسخر إنسان جنا آخر لإيذاء غيره من البشر. السؤال هنا كيف يمكن؟ لا، أنا لا أتفق معك كثيرا في هذا، وإنما يعني الجن وظيفته لا تتعدى الوسوسة. شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. هنا مشكلة الجن أنه قد يتسلط بالوسوسة على الإنسان. السؤال هنا يا مولانا كيف نتقي شرور الجن؟